بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. حياكم الله في الجزء الثاني من حلقة برهان النظام. طبعا في الحلقة الأولى عرضنا هذا البرهان وطبقناه على 3 موارد في الكون. المورد الأول كان على الانفجار العظيم وبعض المجرات والكواكب الموجودة في الكون، والمورد الثاني على النظام والإتقان الموجود في الكرة الأرضية، والمورد الثالث طبقناه على الخلية الحية. ومثل ما قلنا ان في هذه الحلقة راح نجاوب على بعض الاشكالات اللي اثيرت على هذا البرهان. فنبدي بالاشكال الاول المنسوب لديفيد هيوم. اعتراض ديفيد هيوم على برهان النظام باختصار هو كالتالي: ان اساس برهان النظام قائم على الحكم بان المصنوعات البشرية المنظمة لها صانع ماهر، مثل البيت والسفينة ونحو ذلك من المصنوعات، لكن بعدها يتم نقل هذا الحكم للكون وللكائنات الطبيعية. فالاستدلال مبني على التشابه بين الكائنات الطبيعية والمصنوعات البشرية، لكن هذا التشابه غير كافي للحكم بأن الكون له صانع أيضا، لأن مصنوعات البشر شيء صناعي بينما الكون شيء طبيعي، فهما شيئين مختلفين. فكيف نحكم بأن اثنينهم يحتاجون لصانع؟ لأن صحيح احنا جربنا مصنوعات البشر فشفناها ما توجد إلا بصانع، لكن احنا ما جربنا هالشيء في الكون. وللجواب على إشكال ديفيد هيوم نقول إن هذا الإشكال ناشئ من سوء التصور. فصاحب الإشكال توهم إن برهان النظام مبني على المشابهة والتمثيل. فالتمثيل عبارة عن نقل حكم من شيء معين إلى شيء آخر بسبب وجود مشابهة بينهم، وهذه العملية أحيانا قد توقعنا في الخطأ، لأن مرات تكون جهة المشابهة ما تكون هي السبب اللي من خلالها عرفنا الحكم. فمثلا لو واحد قال إن السلمون نوع من أنواع السمك وهو يبيض، والحوت أيضا نوع من أنواع السمك، فإذن الحوت يبيض. فالمستدل هني في الواقع شنو سوى؟ هو شاف مشابهة بين السلمون والحوت من جهة ان اثنينهم سمك، واعتقد ان كون السلمون سمك هو السبب اللي يخليه يبيض، فنقل الحكم للحوت، وهذا هو منشأ الخطأ. بينما بالواقع كون السلمون نوع من انواع السمك مو هو السبب اللي يخليه يبيض، ولا هو السبب اللي خلاه يعرف انه هو يبيض. لكن لو شخص مثلا قال ان هذا الجهاز، خلينا نقول كاميرا مثلا، تمددت بالحرارة لأنها مصنوعة من الحديد، وهذه السيارة هم مصنوعة من الحديد، إذن هذه السيارة راح تتمدد بالحرارة. فهذا الاستدلال صحيح. ليش؟ لأن السبب اللي يخلي الأشياء تتمدد بالحرارة هو كونها مصنوعة من حديد، وبما أن السبب اللي هو الحديد موجود أيضا في السيارة، فلما حكمنا على هذه السيارة بأنها تتمدد بالحرارة فراح يكون هذا الحكم صحيح، وراح يكون هذا الحكم هو مجرد تطبيق للمعرفة السابقة اللي عندنا حول تمدد الحديد بالحرارة، وما راح يكون مبني على عملية المشابهة اللي ذكرها هيوم. والحين خلوا حق الآلات والأجهزة الموجودة في حياتنا ونفكر شنو اللي قاعد يخلينا نحكم بأنها ما توجد إلا بصانع عاقل. الجواب هو كونها معقدة ومنظمة مثل ما بينا في الحلقة الماضية. فهني عقلك يقول لك بما أن الشيء المتقن والمعقد مستحيل يقع صدفة وبدون قصد، وهذه الكائنات أو الخلية الحية مثلا متقنة ومعقدة، إذن مستحيل تقع صدفة. فنلاحظ أن إحنا ما اعتمدنا على المشابهة بين الأجهزة والكائنات الحية فقط، بل اعتمدنا على سبب معين اللي هو النظام والتعقيد، وهذا النظام والتعقيد موجود بالأجهزة والكائنات الحية. وبكذي نكون خلصنا من جواب الإشكال الأول، ونروح حق الإشكال الثاني. الإشكال الثاني يقول ليش ما يكون النظام والتعقيد الموجود في الكون هو بسبب قوانين الطبيعة، ما يكون بسبب خالق أوجدها؟ وفي الجواب نقول لا يمكن أن يكون الإتقان الموجود في الكون حاصل بسبب القوانين الطبيعية، لأن القانون عبارة عن التعبير عن الظاهرة اللي تحصل عند اجتماع ظروف معينة. فالماء مثلا يغلي لما يكون تحت ضغط 1 أتموسفير وتحت درجة حرارة 100 درجة سيليزية،
والجسم يتخذ ردة فعل مساوية للقوة اللي تعرض لها. فالقانون يعطيك النتيجة اللي تكون عليها المادة عند تعرضها لظروف معينة، لكن هو ما يفسر سبب اجتماع هذه الظروف. فمثلا في قانون يقول لك ان اذا كان في سلك، وهذا السلك يحتوي على فتيلة، وهذا السلك ملفوف على شكل لولبي، وكان بين قطبين كهربائيين، ومحاط بزجاجة فيها غاز معين، ومرت فيه طاقة كهربائية، فراح يصدر ضوء. فهذا أيضا قانون، لكن ما يصير أقول إن المصباح اشتعل بسبب القانون، بل الصحيح أقول إن هناك من استغل هذا القانون الموجود في الطبيعة ورتب مواد المصباح ترتيب مميز وحقق كل شروط القانون، وبعدين صار عندنا مصباح كهربائي. ونفس الكلام بالنسبة لمظاهر الإحكام والإتقان الموجود بالكون، كالكوكب المميز والخلية الحية. فهي وإن كان حدوثها مرتبط بقوانين الطبيعة، إلا أن هذه القوانين تحتاج إلى من يستغلها ويحقق شروطها، وما يمكن أن تتحقق هذه الشروط كلها كذي من غير قصد، لأن شروطها كثيرة جدا لا تقل عن شروط المصباح الكهربائي. حيث يقول العالم فرانسيس كريك مكتشف تركيبة الحمض النووي بالخلية: كثيرة جدا هي الشروط التي كان من اللازم تحقيقها لكي تبدأ الحياة. وبكذي نكون خلصنا من الإشكال الثاني، ونذكر الإشكال الثالث والأخير. وهذا الإشكال الثالث يعرف بإله الثغرات. والإشكال هذا يقول إن إحنا ما نعرف كيف صارت الخلية الحية، فلما تقولون إنها صارت بسبب الإله، هذا لأنكم أنتم مو عارفين شلون صارت، فقاعدين تحاولون تلقون تفسير حقها. لكن قد العلم يكتشف التفسير العلمي بيوم من الأيام، فما نحتاج فرضية وجود الخالق. وجوابا على هذا الإشكال نقول إن هذا الإشكال ناشئ من خلط بين نقطتين. لأن إحنا مرة نتكلم عن الوسائل والظروف اللي من خلالها وقع الشيء المتقن أو الشيء المعقد، ومرة نتكلم عن سبب اجتماع هذه الظروف كلها. ففي مثال الحبر إذا تذكرونه في الجزء الأول، إحنا قلنا إن الحبر لا قابلية إنه يتشكل على شكل رسمة جميلة ومتقنة مثلا. فإذا شفت حبر متشكل بهذا الشكل، فمرة أنت تسأل تقول هذه الرسمة اللي قدامي كيف تم رسمها؟ هل تم رسمها عن طريق القلم ولا عن طريق الفرشاة؟ وهل الصانع اللي صنعها استعمل إيده مثلا ولا استعمل جهاز معين؟ ومرة نقول لا، هذه الرسمة المتقنة اللي صارت الحين بغض النظر عن الوسائل المستعملة فيها والظروف اللي صنعت من خلالها، هل وقعت بشكل مقصود ولا وقعت صدفة؟ طبعا تلاحظون ان السؤالين مختلفين والجواب عنهم راح يكون مختلف. فبالنسبة للخلية الحية، احنا مرة نقول شلون صارت الخلية، ونبي نعرف الظروف والأسباب اللي كانت سبب في وجودها، مثل المركبات والعناصر والظروف اللي كانت عليها الأرض وغيرها من الأسباب، وهذه اللي العلم يحاول تحديدها واكتشافها، فهذه احنا ما لنا علاقة فيها. ومرة نقول لا، احنا نبي نعرف هذه الظروف والعناصر اللي كانت سبب في تشكيل شيء في غاية التعقيد والإتقان مثل الخلية الحية، هل هذه كلها اجتمعت صدفة ولا اجتمعت بسبب خالق عالم قادر؟ وطبعا بهالحالة العقل راح يقول انها اكيد اجتمعت بسبب خالق عالم، ولا يمكن انها اجتمعت بدون قصد. وعشان نقرب لكم الفكرة اكثر، خلنا ناخذ مثال الكاميرا. فبالرغم من ان احنا نعرف كل الظروف والآليات اللي من خلالها تشتغل الكاميرا، الا ان اذا شفنا كاميرا قدامنا فراح نقول اكيد هذه الظروف اللي الحين الكاميرا قاعد تشتغل بسببها في عاقل وراها. وبكذي نكون خلصنا من الإجابة على هذه الإشكالات الثلاثة، وانتهينا من عرض برهان النظام، والحمد لله رب العالمين.